كيفاش انا نشوف حكومة نشوف فيها اخنوش؟ كتعرفوا المغاربة شنو كاين هنا؟ تصوروا المغاربه قلت لكم واحد القنبلة وباقا قنابل جديد. تصوروا المغاربة هاد الحكومة اللي غتحكم، تصوروا معايا، تصوروا شي اللي غنقول لكم خطير وشدوا في قلبكم. تصوروا ان اخنوش مشى عطى اكثر من مليار مؤسسة كلينتون في الصراع الانتخابي ما بين الجمهوريين والديمقراطيين. تصوروا معايا المغاربه، تصوروا هادشي، راه الرعب. مشى عطى مليار ولا نقولوا ولا شي حاجه، مشى عطاها كلينتون. كلينتون كتداق مع ترامب في اطار التنافس تما الحزبي على الرئاسه، وانت عضو في السلطة التنفيذية في الحكومه، والمؤسسة ديالك مجموعة اقتصادية اقوى، غادي حاطي مليار. اي حق؟ اي حق؟ نقولوا لك كان انسان شركة خاصة ماشي اشكال، كنت عضو في حكومة كتعطي مليار، يعني كتدخل في شان حكومي ديال دولة عظمى. واش كتعرف التبعات السياسية والتكلفه ديال داك الشيء على في الصحراء؟ ومباشرة من وراها كيصيفطوا الجمهوريين وفد لعند البوليزاريو. شوفوا المغاربة الخطوره، مليار، مليار مشى تدخل في شان ديال دولة اخرى ودولة عظيمة اللي هي امريكا، اللي حنا كنحتاجوا لها في اطار التحديات ديالنا الاقليمية والترابيه والاجتماعيه. غادي انت خاشي من خرك في واحد الشأن صراع كبير عليك، وعلم الله علاش، وعلم الله. بغيتك السي اخنوش قول للمغاربة علاش طلعتي ديك المليار، رغم انني يعني عندي بعض الاجوبة خطيرة على الارض السعودية والبترول، ولكن ما غاديش نغامر بها دابا. انا بغيتك انت تكون عندك الشجاعه، وكنهضر مع الناس اللي كيحكموا هاد البلاد هادي، راه ماشي الزريبه اللي بغى يدير شحال يديرها، راه انت عضو السلطة التنفيذيه، انت حكومه، وذاك المليار بغينا نعرفوا واش مالنا من مال الحكومه، واش مال ديال شركتك، واش على بانت اكوا، ولكن بغينا عطينا تدقيق. وباي حق انت عضو حكومة مغربية وتدخل في شان في صراع حزبي ديال دولة اخرى تخشي ما يخرج فيها؟ واش كاين شي سيبه؟ واش هذا غيرجع للحكومه؟ واش دار شي توضيح في هذا الشيء؟ واش كتعرفوا بان اخنوش كيدير اتفاقيات دولية بلا ما يسمع رئيس الحكومه؟